is the most beautiful feeling in the world. كيف امشي؟ تعال انت امشي. ترى حجة مزاحمتك للرجال فيها اثم، بس بحب اقول لك فيها اثم. العمرة اللي فيها اثم. أشهد أن محمداً رسول الله. إن الله وملائكته يصلون على النبي يا أيها الذين آمنوا صلوا عليه وسلموا تسليما. إن الله وملائكته يصلون على النبي يا أيها الذين آمنوا صلوا عليه وسلموا تسليما.